السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة مطوع الويب، وهذا الجزء هذا اللي خاص بالبي اش بي. في الجزء السابق كنا شفنا كنا درنا واحد المقدمة على ماي اس كيو ال اللي هو سيستم جيستيون دو باز دو دوني، وقلنا بان في هذا الجزء هذا غادي نبداو في لا كرياسيون ديال لا باز دو دوني ديالنا. باش نكريي اون باز دو دوني فكاين جوج ديال الحلول، سواء نكرييها هنايا كنجي كندير السميه ديالها، مثلا السميه ديال لا باز دو دوني وكنكريي، او لا ممكن انك تكرييها حتى كسميتو بالكود. فاحنا غادي نشوفو كيفاش نكريوها فقط بالكود. الكود كنحتاج فيه الهوست. فشنو هو الهوست؟ هو هذا اللوكال هوست هذا اللي رحنا فيه دابا، هذا هو الهوست. فكنقولو الهوست شنو هو، اللي هو اللوكال هوست. من بعد كنقولو يوزر نيم، يعني كل هوست، يعني هنايا كل هوست هنا فعندك دي كونط باش كتدخل. فكاين الا جيتي لهنا الكونط ديوتيليزاتور غادي تلقى لي كونط. فكاين هنايا الروت اللي هو هذا كيف كتشوف، اللي هذا هو اللي كيكون بار ديفو. فهو عنده كاع لي بريفيليج، يعني عنده كاع الامتيازات، سواء انه يزيد في لاباز في لي باز دو دوني، سوبريمي، موديفي وما الى ذلك. يعني كاع لي بريفيليج عنده ممكن انك تموديفيهم من هنايا. ممكن انك تزيد حتى شي يوتيليزاتور. الا بغيتي دير اجوتي ان نوفو ان كونط يوتيليزاتور فكتزيدو، وبغيتي تسوبريمي شي واحد كتسوبريميه. فاحنا بار ديفو قلنا عندنا هذا الروت هذا، فهو باش غادي نخدمو. فكنقول بان اليوزر نيم فهو الروت، وكل يوزر نيم كل كونت كرينا هنا فكيكون عنده اليوزر نيم وكيكون عنده المود باس. فبالنسبه الى كرييتي انت شي يوتيليزاتور يعني واحد اخر وعطيتيه له واحد السميه واحد المود باس، فدير داك المود باس اللي عطيتيه. كنتي خدام غير بالروت بار ديفو، فالروت ما كيكونش عنده مود باس، ما عدا الا كنتي زايد له انت مود باس فخليه فيد. فدابا هنا هادو هما لي فاريابل ديالي باش غادي ندير لا كونيكسيون مع مع اللوكال هوست ديالي. فغادي نديكلاري واحد الفاريابل نسميها كون يعني كونيكسيون. فمن بعد كندير نيو، كنكري واحد لوبجي من ماي اس كيو ال اي. فشنو هي ماي اس كيو ال اي؟ اللي قلنا هو الاكستنسيون باش كتكونيكتا مع لا باز دو دوني. فمن قبل كان عندنا ماي اس كيو ال، فدابا ولا عندنا فقط ماي اس كيو ال اي ابتداء من الفيرسيون 7 ديال بي اش بي. فكنعطي هنايا اول فاريابل كياخدها اللي هي الهوست، ومن بعد كنعطي اليوزر نيم، ومن بعد كنعطي الباسورد. فدابا انا عندي الكونيكسيون. شنو بقى لي غير نكري كيف قلنا لا باز ديالنا. فخصني ندير واحد الاس كيو ال. فالاس كيو ال روكيت ولا كندير واحد الامر اللي خصو يتنفذ. فهاد الامر هذا كنديروه باللغه اللي قلنا اللي هي اس كيو ال، اللي كتعني ستراكتشرد كويري لانجويج، اللي هي اللغه اللي كتمكنك انك تتعامل مع لي باز دو دوني، سواء تزيد فيهم تموديفي تسوبريمي وما الى ذلك. فكندير هكذا، كنقول كرييت غادي نكريي، وكنقول السميه، كنقول شنو غنكريي داتابيز، وكنعطي السميه ديالها مثلا فكيف قلنا كنعطيو السميه ديال الباز دو دوني هنايا، كرييت داتابيز، وكنعطي السميه ديالها مثلا حنا غنسميوها بي اش بي كورس. فدابا شنو بقى لي؟ هاد الروكيت هادي بقى لي خصنا غير نيكزيكوتيها. فباش نيكزيكوتيها كنخدم بواحد الفونكسيون سميتها ماي اس كيو ال اي كويري. هاد الفونكسيون هادي كتاخد الكونيكسيون مع لا باز دو دوني اللي هي هاد الكونيكسيون هادي اللي زدنا حنا هنايا، وكتاخد ايضا لا روكيت اللي هي اس كيو ال، اللي هي هاد الفاريابل هادي اللي فيها لا روكيت اللي غادي تنفذ.
فهنا إلا تنفذت كنقولو إيكو يعني مثلا باز دو دوني أجوتي، كانت شي إيرور إلز، غادي نافيشيو الإيرور ديالنا اللي غادي يعطينا، وباش نافيشيو الإيرور كنقول إيكو إيرور، وكندير لا كونكاتيناسيون مع واحد الفونكسيون اللي حتى هي MySQL إي إيرور، كنعطيها الكونيكسيون. فهاد الفونكسيون هادي كتافيشي لي زيرور اللي كاينين. فدابا إلا جينا درنا واحد التيست، درنا اكتواليزي، فقدنا باز دو دوني اجوتي، فإلا جينا نقلبو هنا نشوفو غادي نلقاو بأن عاد زادت PHP، فخصني نجي لهنا نعاود ناكتواليزي باش يتافيشاو يعني لي باز دو دوني من جديد، باش تافيشا لا باز دو دوني اللي تزادت اللي هي PHP كورسي هادي. فبهاد الطريقة هادي ممكن أنني نزيد لاباز دو دوني ديالي. فغادي نوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نشوفو كيفاش غادي نديرو نفس الشي باستعمال PDO اللي حتى هو. فغادي نعاود نسوبريمي داك لاباز دو دوني وغادي نعاودو نكريوها ب PDO. فغادي نشوفو كيفاش نديرو نكريوها ب PDO اللي حتى هو اكستونسيون بحالو بحال MySQL إي، غير هو يعني كيخدم بطريقة مغايرة اللي حتى هو كيمكنك انك دير لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني وتزيد فيها لي دوني اللي بغيتي. فغادي نوقف هنا ونشوف في الجزء القادم.